اللهم آمين. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. صدقة جارية. بئر الأمازيغ قروان، عن أمي فاطمة بعقي أطل الله في عمرها وسقاها الله وعافاها. اللهم بارك لها في رزقه، اللهم بارك لها في أمواله، اللهم بارك لها في حياته، اللهم بارك لها في ذريته، اللهم بارك لها في أعماره، اللهم بارك لها في كل شيء. وعن جدي ميمون بواقي وجارتي فاطمة العصاوي وخالتي فاطمة المعلوف رحمهم الله جميعا وأسكنهم فسيح جنته. اللهم ارحمهم، اللهم اغفرهم ووسع مدخلهم وجعلهم في الجنة الفردوس مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. من ابنهم محمد لفاري وزوجته مونية قطروب وابنته إيمان لفاري حفظهم الله من كل سوء وأسقاهم من أنهار الجنة المغرب. اللهم بارك لهم في رزقهم، اللهم بارك لهم في أموالهم، اللهم بارك لهم في حياتهم، اللهم بارك لهم في ذريتهم، اللهم بارك لهم في أعمارهم، اللهم بارك لهم في كل شيء. اللهم أطعمهم من ثمر الجنة، اللهم ألبسهم من لباس الجنة، اللهم أسقيهم من ماء الكوثر من يد الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. جعل الله تعالى في ميزان حسناتهم، بدل الله سيئاتهم الحسنات. الأشراف التنفيذ سلسبيل لحفر الآبار وبناء المساجد. تقبل الله تعالى هذه البير، تقبل الله تعالى هذه صدقة جارية.